الناس اول ما تتزوج تروح شهر عسل البالي، تروح جزر المالديف، ما اعرف وين. شوف انا وين طلعت اول يوم طبعا. هلا هلا. ساعة يلا قلب. شوف وين جابتني. اشتري خاوليات، خوش قورة مال شاي. والله العظيم بابا خلاط. يعني هسه الشغلات. خل اشوف شكو. استنى اشرح، لانه شوف أنا فرحانة بالقورة اكثر مني. استنى اقول لك ليش فرحانة. شوف ايش راح اسوي. المطبخ راح اسوي الاخضر، لانه احنا عندنا اللون الابيض، فاهم؟ فراح اساويه اخضر هذا، وحتى هاي تبع الفناجين اشتريتهم اخضر مع هاي. هاي اخضر، فراح اكسر اللون لانه عندنا كل شيء اكسر اللون بشيء. ما هذا الحلو ولا هو الحجة هم حلو. حج وخر خلنا نصور اليكس. ويلي اليكس طبعا بالحقيقة بدون فلتر وهاي بالفلتر. جنان ويانا اشترينا البدلة مال كتب الكتاب.